الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وآله صلوا والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول حي على حي على حي على الفلاح. حي على لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة التامة محمد